هادوك الناس اعطيهم الفلوس. السي عزيز، ما تعطيش الفلوس لصحابك باش يضمنوا لك سميتو. خدم بلادك. نجحتي مبارك مسعود مرة اخرى، ما نجحتيش حمد الله، هناك الله. كنشوفك كتبقى فيا، كنشوفك وجهك tu es pâle، كنشوفك مشى منك الدم ومكرفص، ما عرفتك اش غدير من بعد. خصك تشوف شي طبيب نفسي. كنا كنديروا السياسة ياك، والسياسة قبل كل شيء هي اخلاق. متفقين معايا؟ وما يمكنش شي واحد يجي يدافع على الاخلاق في السياسة الا هو ما عندوش الاخلاق. نقول لكم، شتي داك السب والقذف في السياسة ماشي ممارسة، ولكن هو كيبين بانه كاين واحد الفشل سميتو.